الناطق بلسان عربي مبين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال عمر رضي الله عنه: تعلموا العربي من دينكم. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يحسن أن يتكلم بالعربية فلا يتكلمن بالعربية فإنه يورث النفاق. حضرة رئيس الاحتفال الموقر، والأساتذة الأجلاء، والضيوف الكرام، والإخوة الحضور جميعا، أولا وقبل كل شيء أقدم إليكم تحية مسنونة، تحية أهل الجنة في الجنة، وتحيتهم فيها سلام. أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع أعضاء النادي الأدبي، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة في الله والضيوف الكرام، مرحبا بكم في هذه القلعة من قلاع الإسلام، مرحبا بكم في هذا الصرح العلمي القديم، مرحبا بكم في هذا الاجتماع الكبير، مرحبا بكم في هذا اللقاء الطيب، مرحبا بكم في الاحتفال السنوي للنادي الأدبي لطلبة جامعة محمود المدارس مسوري بمديرية غازي آباد الهند. ونشكركم شكرا جزيلا على أنكم شرفتمونا بقبول دعواتنا المتواضعة، وشجعتمونا بتلبية ندائنا الخالص، وأكرمتمونا بقدومكم الميمون مع أشغالكم المتراكمة وأعذاركم الكثيرة. ونستقبلكم استقبالا حارا بحرارة وبشرة، ونقدم إليكم طاقات الأزهار بأنكم كرمتم حفلتنا بحضوركم، وقد أحاط بكم قلة الأوقات والأشغال اليومية الهامة المتفرقة. يا أبناء الجامعة الكرام، إن هذه الليلة لنا ليلة القدر، والساعة ساعة العيد،
لا يمكن لنا أن نعرب عما يجيش في أعماق قلوبنا من بالغ الفرح وكامل السرور على مجيئكم المشكور. أيها السادة الأكارم، أنتم تشعرون وتحسون كاملا بأن البشر يتلألأ في جباهنا والفرح يرتسم على أفواهنا، ولم لا نفرح ولم لا يبدو البشر على وجوهنا وقد ظلنا الليل الذي كنا ننتظره بكل أمنية بالغة وحنين كثير وشوق كبير، وذلك أن جمعيتنا الحبيبة النادي الأدبي تعقد احتفالها السنوي بكل شوق ورغبة وبكل أبهة ومسرة، ولا ريب أن هذه الفرصة الذهبية السعيدة الميمونة لهي فرصة سارة، إذ لا يقدم فيها إليكم إلا ما يسر قلوبكم ويسلج أفئدتكم ويقر عيونكم ويشرح صدوركم من تلاوة القرآن الكريم والقصائد الجميلة بأصوات جيدة والخطب الداعية إلى سلامة الأفكار والمحادثة الشائقة الجذابة وما إلى ذلك. أيها الطلاب الأعزة، من الحقيقة الساطعة أنه ما زال دأب سلفنا الصالحين كانوا لا يبدأون حفلاتهم ونباتيهم إلا بذكر الله العزيز الجبار. ومن المعلوم لديكم حقا أن أفضل الذكر وأرفعه هو تلاوة القرآن الكريم. القرآن هو الكتاب الذي الحكيم، القرآن أنزله الله تعالى من السماء إلى الدنيا على رسوله الأمين. القرآن نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. القرآن هو الكتاب الإلهي الأخير الذي أنزل تذكرة للنفوس الحائرة وإنقاذا للقلوب الجامدة البائسة التي لا تفهم إلا لذائذ الحياة وشهواتها الدنية، وإخراج الناس من الظلمات إلى النور، وبه يهتدي إلى أقوم سبيل وأحسن طريق. فنظرا إلى هذا يجب علينا أن نستهل البرنامج بتلاوته، ولهذه المسؤولية أقدم الطلب المتواضع إلى الشيخ المقري مولانا محمد الحق الذي له بالتلاوة صلة وثيقة وعلاقة قوية، وهو صاحب صوت عذب جميل. أقدم الطلب بهذه الأبيات: نبدأ حفلتنا بتلاوة القرآن، نبدأ حفلتنا بتلاوة القرآن الذي فاق الكتب بإعجاز بيان، والله يعلم سرا في علاه، وإنما الاستماع له نوع من الفوزان.
الأخ محمد مولانا الحق.